عسلامة عسلامة، اليوم جيتكم بوصفة أخرى. أكيد كنا في الشتاء نحبوا حاجة سخونة تدفينا، donc جبت لكم recette de chocolat chaud ساهلة ماهلة وفيسع تحضر. أول حاجة خديت المكونات متاعي، صبيت 650 مليلتر حليب، زدت معاهم sachet كريمة متاع Vanoise chocolat، زدت معاهم غرفتين كاكاو. وبالنسبة للحلاوة انتم شنو تحبوا، انا حطيت 4 مغارف سكر، وبعد كي ذقت الحقيقة نلقاها مازلت ناقصة زدت مغرفة اخرى. نحركهم هذوما كل على البارد ونخليهم على جنب. entre-temps لازمني نقطع الشوكولاتة طروف طروف باش بعد نلقاها سهلة كي باش نحطها. باهي، كملت قطعت الشوكولاتة خليتها على جنب وحطيت نحرك في الكريمة فوق الغاز. اول ما تبدا تخثار وتعقاد نزيد معاها الشوكولاتة كيف قريب تطيب، ونكمل نحرك لين نتاكد اللي الشوكولاتة ذابت على الاخر. وتوا كي c'est bon حضرت ال recette متاعنا، نصبوها في كيسين وتتقدم سخونه. صحة وبالشفاء. نتمنى انكم تجربوا الوصفة وتكتبوا لي رايكم في commentaire. باي باي.